بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من قناة مملكة جزائرية. اليوم إن شاء الله كما راكم تشوفوا أنا مع الليمون راح نديروا مركز تاع الليمون اللي نخدموا به الشربات ونخدموا به بزاف أنواع تاع عصائر مختلفة. طبعا أنا في الوقت تاعو ونستغلوا هذا الموسم هدايا في هذا النوع من العصائر. طبعا أنا هنايا عندي كمية تاع الليمون، عندي 5 كيلوغرام تاع الليمون. واش حكمت انا قبل، يعني كنت غسلت الليمون تاعي، الحبات تاوعي غسلتهم مليح، عقمتهم شويه ملح شويه خل، من بعد عاود شللتهم، وحطيتهم في الماء باتوا ليله كامله، يعني علاش هاد العمليه باش تعطيني اكبر نسبه تاع عصير في الحبات تاوعي، يعني تشمخوهم ليله كامله ولا الصباح لليل باش تخدموهم. كما قلت لكم هذه الطريقه تساعدكم باش تعطيكم الحبات تاع الليمون عصير بزاف. إذا بعد ما شمختهم، أنا هنايا طبعا عفوا مسحت هذوك الحبات كما راكم تشوفوا راهم نقيقين. هنا واش نديرو نحكموا هذه السكرفاج ولا لاغابوز، راح نرابيو هاد لو زيست هدايا تاع القارص، نحيو هذاك لو زيست اللي يجي من الفوق، طبعا ما نلحقوش للطبقه البيضاء، نحيو غير الفوقاني القشره هذيك الفوقانيه، ندورو على كامل الحبات اللي عندنا كما راكم تشوفوا غير الطبقة الصفراء، يعني ونكمل كامل مع الكمية اللي عندي، نحي لها هاد القشرة هذه الفوقانية ولا لوزست هدايا، ونتلاقاو باش نشوفوا التتمة إن شاء الله. هاوليك هنايا بعد ما كملت، برشت كامل الحبات اللي عندي تاع الليمون، هايليك الكميه اللي نتحصل عليها. شوفوا يعني قلت لكم انايا الحبه تاعكم كي تبرشوها ما تلحقوش للطبقه البيضاء باش ما تعطيلكمش المروره. هنا راح نخليه بجيه، راح نحكموا العصاره الكهربائيه، ولا ما عندكمش طبعا العصاره الكهربائيه تقدروا تستعملوا اليدويه، ولكن أنا نفضل هذه لأنها ما تحكمش وقت وتعصر لكم مليح، يعني خير من اليدوية. طبعا راح نعصر الحبات تاوعي كامل تاع الليمون اللي عندي، كل حبة طبعا نقسمها على زوج ونعصرها حتى نكمل كما قلت لكم الكمية اللي عندي. هنايا بعد ما عصرت الكمية تاعي تاع الليمون، اللي هي 5 كيلوغرام، طبعا انا هادوك القشور تاع الليمون انا ما نرميهمش، هادو اللي راكم تشوفوا فيهم، نستعملهم في عدة يعني استعمالات، نعقم بهم، كنت درت لكم فيديو كيفاش نعقموا الدجاج، وكذلك نغلوهم مع الماء شوية قرفة شوية القرنفل، يعني نحيو الريحة تاع السمك ولا أي حاجة ريحة ماشي مليحة في المطبخ. يعني هادو راح نحطوهم أنايا في شكارة، في شكاير هكذا متفرقة، ونحطهم في المجمد ونستعملهم كما قلت لكم لأغراض متعددة. بالنسبة للعصير تاعي اللي نحيته أنا، يعني 5 كيلوغرام أعطتني بالضبط 2 ريتلات تاع العصير، يعني هي كل كيلوغرام تاع الليمون راح نستعملو رطل تاع السكر ولا 500 غرام تاع السكر. واللي ما عندهاش طبعا الميزان توزن الحبات تاعها تاع الليمون، قلت لكم تحصلت على 2 ريتلات تاع العصير، معناتها راح نستعملو 2 كيلو ونص تاع السكر. وهنايا عندي كمية ولا ربطة تاع النعناع اختيارية، بصح النعناع هذا والله صدقوني راح يعطي للشربات تاعكم ولا العصير تاعكم يعطي لها واحدة البنة واحدة الريحة، يعني ما شاء الله. طبعا النعناع تاعي أنا غسلته مليح ونقيته طبعا. هنايا راح نحكمو علبة بلاستيكية تكون بالغطاء تاعها، راح نفرغ هذاك لو زيست هذاك تاع القارص اللي كنت برشته من قبل، يعني هادو كامل راح نشمخوهم ولا راح نبيتوهم ليلة كاملة باش نتحصلوا على السيرو تاعنا ولا المركز تاعنا. هنا راني فرغت لوزست هذاك تاع القارص، ونزيد نحط العصير اللي اللي عصرته، قلت لكم تحصلت على 2 ريتلات تاع العصير، معناتها راح نستعملو 2 كيلوغرام ونص تاع السكر.
بالنسبة للسكر يعني ساهل باش توزنيه. ديري هذا تاع الكيلوغرام، ديري 2 شكاير ونص يعني، وكل شكارة راه في التدريجات. يعني تقدري بلا ما تستعملي الميزان تقدري يعني تخدمي هاد العصير. والأخوات اللي عندهم الميزان قلت لكم كل كيلوغرام تاع قارص ولا ليمون حبات يعني نستعملوا 500 غرام تاع السكر. هكذا راح نفرغوا السكر تاعنا مع العصير والمبشور هذاك تاع القارص. فرغت الكيلوغرام الأول، راح نزيد الثاني. يعني هاد الكمية راح تعطيني اون كونتيتي ما شاء الله، تعطيني كمية كبيرة تاع المركز. هنا الكيلوغرام الثاني والكيلوغرام الثالث راح نستعملو قلت لكم النص تاعو فقط. هاوليك فيه التدريجات، يعني هاد العلب هادو فيهم التدريجات تاع الغرام. نستعملو 500 غرام. راح نحركو هاد نحاولو نذوبو شوية هداك السكر في البداية. حنا يعني هنايا المهمة هنا تبدا كل شوية تروحي تحلي العلبة تاعك وتحركي هداك السكر حتى يعني يذوب، يولي كما قلت لكم تخليوه ليلة كاملة حتى يولي سيرو عاقد. ونحطو طبعا الربطة تاعنا تاع النعناع تاني نشمخوها معاهم باش تعطينا الريحة تاع الشربات بالنعناع. هكذا وتبقاو تحركوا مرة على مرة، تحلوا العلبة تاعكم كما قلت لكم وتحركوها بهذه بالملعقة خشبية حتى يذوب لنا السكر. هاوليك العصير تاعي بعد ما جازت عليه ليلة كاملة راه ولا يعني مركز ولا نسيغو عاقد كما راكم تشوفوا فيه. يعني قلت لكم مرة على مرة تحلوا العلبة تاعكم وتحركوا السكر تاعكم حتى يعني تجوز عليه ليلة كاملة. هاي ليك النتيجة. هنا في هذه المرحلة راح نحيو النعناع اللي يعني خلاص او طلق لي الريحة تاعو والبنة تاعو. راح ندور كامل على الأغصان هذوك تاع النعناع والأوراق ونحيهم. شوفوا هنايا انا نحيت كامل النعناع اللي كان في العصير تاعي ولا المركز تاعي. هنا في هذه المرحله واش راح ندير، نحكم نبغى ميكسور ولا هذا ضرب هدايا راح نرحيو هذا يعني نجوزو على هذا العصير هدايا، نجوزو بالبرا ميكسور هكذا باش يعني نزيدو نقويو النكهه تاع المركز تاعنا. يعني نحاولوا كشغل نذوبوا هذاك لوزيست هذاك اللي درناه، تتحصلوا على نكهة قوية تاع الليمون وشربات تكون بنينة بزاف. هكذا غير شوية ندور عليها كامل. هاوليك المركز تاعي بعد ما جوزت عليه البغا ميكسور. هنا واش راح نديرو، راح نصفيوه يعني نجوزوه في الصفايه. طبعا هنا عندي صفايه والاناء راح نفرغوا العصير يعني ونحيو له كامل هذيك القشره تاع الليمون ولا لوزست هذاك اللي يكون فيه حتى نكمل الكميه اللي عندي هكذا. طبعا هذاك اللوزست اللي يبقى في الصفايه بعد ما نصفوه مليح نحطه في علبه
بلاستيكيه ونحطوها في المجمد، يعني تبقى هكذا كش ما ديري كاطو ولا ان كيك ولا حاجه تلقيه يعني يمد الريحه للحلويات تاعنا. عرفوا ريحه الليمون يعني في الحلويات شحال مليحه. هاوليك المركز تاعنا بعد ما كملناه صفيناه كيما راكم تشوفوا فيه، ما بقاتش فيه يعني هذيك لو زيست هذاك تاع القارص، راه صافي 100%. ويعني وكمية ما شاء الله كمية كبيرة. 5 كيلو عطاتني هاد الكمية هادي تاع المركز. هنا بالنسبة للمركز تاعنا يعني كل وحدة وكيفاش تفضلوا، يعني يجي خاثر ولا يجي يعني حلو بزاف ولا خفيف. أنا نحكم يعني كاس، هاد الكاس هدايا ولا أي كاس عندك ديري تعمريه بالمركز هذا تاع الليمون، وضيفي عليه حتى ريتلة وربع تاع الماء. يعني قلت لكم هذا الذوق يبقى ليكم، كل واحد كيفاش يحب الحلاوة تاع العصير تاعو. بالنسبة للقشور هذوك تاع الليمون ولا لو زست هذاك، شوفوا بعد ما صفيتو يعني مليح حطيتو فيه هكذا في علبة بلاستيكية. طبعا نحطوه في المجمد ونستعملوه كما قلت لكم للحلويات، يمد لنا ريحة يعني شابة بزاف. عارفوا ريحة القارص يعني شحال مليحة. هكذا أنا راح يعني نخدم معكم شوية من العصير هدايا المركز هدايا باش تشوفوه ونتلاقاو إن شاء الله. هايليك الشربات تاعنا ولا لا سيتروناد تاعنا راهي واجده كما قلت لكم. استعملوا كل كاس تاع مركز الليمون ديروا له ريتله حتى ريتله وربع تاع الماء نتوما والحلاوه اللي تحبوها طبعا في العصير. يعني بالك هاد الوصفه تبان لكم فيها خطوات، ولكن النتيجه صدقوني شربت بذوق النعناع هايله وتستاهل يعني تجربوها. ورانا في الموسم تاع القارص يعني استغلوا هاد الموسم هدايا. وش كيما شفتوا تاني حاجة مرميناها في هاد الوصفة هذه من قشور الليمون حتى لو زيست تاعو. إن شاء الله تجربوها وتعجبكم، وأنا معني نقول لكم إلى فيديو واحد آخر بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله.